جارتها شافتها بتتسحب على كل بيت شوية خصوصا بالليل وفي أوقات متأخرة لحد ما قررت إنها تراقبها وتشوفها بتروح فين وبتعمل إيه بالظبط. وبالفعل بعد ما مشيت وراها لقيتها بتعمل حاجة غريبة عند كل بيت، وبسرعة بلغت أهالي القرية اللي كسروا عليها باب البيت، لكن لما دخلوا اتصدموا من اللي لقيوه جوه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه الموضوع بكل تفاصيله ده اللي هنعرفه مع بعض من خلال الفيديو ده، لكن وانت بتسمعني دلوقتي يا ريت تعمل لايك للفيديو وتصلي على النبي، ويلا نبدأ الفيديو ونروح لمحافظة البحيرة مركز إيتاي البارود، وبالتحديد عزبة هناك اسمها عزبة موسى، واللي من سنين كتير سكنت فيها ست من محافظة تاني. في الأول الست دي محدش لاحظ عليها أي حاجة، اللي يقول لك دي ست في حالها واللي يقول لك دي ست طيبة مالنا ومالها، اللي هو يعني من الآخر ما بنش عليها أي حاجة غريبة. ومع الوقت بدأت تجيها ناس من بره على كل شكل ولون، ستات ورجالة، وأغلبهم من القرى المجاورة لعزبة موسى، لحد ما في يوم جارتها شافتها بتتسحب في وقت متأخر بالليل في شوارع العزبة وبتتلفت حواليها خايفة حد يشوفها، وكأنها عاملة وشايلة حاجة في إيدها. ومن هنا الست دي قررت تراقبها وتشوفها بتروح فين وبتعمل إيه بالظبط وإيه اللي شايلاه ده في إيدها، وبدأت بالفعل تراقبها من بعيد علشان ما تاخدش بالها منها. وفجأة وصلت عند بيت وطلعت من الكيس جزازة وفضلت ترش قدام باب البيت، والموضوع ده اتكرر منها اكتر من مرة، والست بلغت اهالي القرية بس بعد ما عملت معاها مشكلة وفضحتها قدام اهل البلد كله. فخلاص كده الكل عرف ان الست دي ساحرة، واهل البلد اتجمعوا كلهم وراحوا على بيتها كسروا الباب، ومن هنا كانت الصدمة بسبب اللي شافوه جوه. وركز معايا في اللي جاي ده، لان ضحايا الساحرة طلعوا اتكلموا عن اللي حصل فيهم بسبب اعمال السحر اللي اتعملت ليهم. ايوه زي ما سمعت كده، لأن الأهالي بعد ما دخلوا بيتها عثروا على مجموعة كبيرة جدا من الأعمال، ومنها صور لناس كتير بالإضافة لأدوات السحر اللي كانت بتستخدمها في الأعمال دي وأجزاء من سمك القراميط. ومن بعدها تم نشر الصور اللي لقيوها عندها في البيت علشان أصحابها يعرفوا اللي اتعمل ليهم، وكان من ضمن الصور دي صورة العريس وعروسة زي ما واضح قدام حضراتكم كده. لكن بعد نشر الصورة أخت العريس اتفاجأت مش مصدقة اللي هي شايفاه قدامها، وعلقت على الصورة وقالت دي صورة أخويا وطليقته. ايوه زي ما سمعت كده بالظبط، الاتنين دول العريس والعروسه اتطلقوا. وهسمعك هو قال ايه بعد ما عرف بالسحر اللي اتعمل ليه وايه اللي بيحس بيه. ربنا عالم بيا يعني، وانفصلت منها. رجلي على طول من تحت بلاقيها ملمنه، اخش البيت مخنوق ومتضايق وطبعا يعني حتى في شغلي قرفان ومش طايق اللي قدامي خالص. والواحد ساعات بيمشي يعني اكلم نفسي ومش عارف، انا يعني حالي مقلوب بمعنى صح. هو قال انه كان دايما في مشاكل معاها وما كانش مرتاح فطلقها واتجوز غيرها، بس ده بعد ما خلف منها وكل واحد منهم راح لحاله ومش بتخليه يشوف ابنه، وان طليقته ام ابنه هي اللي عملت له السحر ده، لان البرواز ده بالذات كان عند بيت اهلها وكان بيشوفه هناك. ايوه هي اللي كانت عامله الاعمال دي، لان اللي اتضح لي دلوقتي ببص في الصوره بتاعتي لقيت برواز من الصوره، البرواز اللي كانت واخداه من الفرح بتاعنا كانوا اهلها واخدينه. دلوقتي مش عارف اشوف حوالي 3 سنين ونص ما شفتش ابني، او 3 سنين في الحدود دي، نفسي اشوفه يعني. وعلى حد علمي طالما صورته هو وهي يعني مش صورته لوحده، ده سحر يخصهم هما الاتنين، وان السحر اللي على الصورة ده بالطريقة دي المقصود به التفرقة ما بينهم لا اكتر، والله اعلم. ويا ريت حد مختص يوضح لنا في الكومنتات السحر اللي على الصورة دي بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي مقصود بها ايه بالظبط. يعني حتى طبعا الخلفة طبعا، يعني برغم ان انا ربنا رزقني بأنس ابني تمام، والخلفه دلوقتي بقى لي سنتين متجوز دلوقتي، ولا سنتين الا شهرين 3 كده، ربنا لسه ما قرطش يعني، بس انا بقول الحمد لله يعني، ده حاجه بتاعت ربنا. ونرجع تاني لضحية منهم واللي طلع في فيديو بعد ما عرف بموضوع السحر ده وحكى عن معاناته واللي حصل معاه. في صورة ليا اتنشرت على النت بيقولوا ده يعني في سحر في مش عارف ايه. المهم جيت هنا استلمت الصورة اهوت، وما عنديش اي حاجة نقولها الا حسبي الله ونعم الوكيل، مش اكتر من كده. حسبي الله ونعم الوكيل، انا والمدام عندي كنا واقفين على الطلاق، وحسبي الله ونعم الوكيل، ومانيش حاطط عند حد والله، ولا انا مركز مع حد ولا نقول حد، بس انا بقول حسبي الله ونعم الوكيل، لان عمري في حياتي ما اذيت حد. حسبي الله ونعم الوكيل، وانا برضو كسمير عمري في حياتي ما هنحط على حد ولا نقول فلان او علان.
اتقال ان الست دي بعد ما عرفت ان اهل البلد كشفوها اتمكنت من الهرب والامن بيطاردها، واتقال برضو انها اتقبض عليها، لكن لسه مفيش اي خبر اكيد بخصوص النقطة دي. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، بس يا ريت ما تنساش وانت بتسمعني دلوقتي تعمل لايك للفيديو وتدخل تعمل متابعة للصفحة ده لو حابب. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.